السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم البنات في كويزين أم رودينا. مرحبا بالجدد معانا والقدم، واش راكم حباباتي؟ ما عليكمش لاباس؟ اليوم البنات جيتوا نتوما تباركولي. تباركولي بالمنتوج هذايا البنات، اللي هي لافيسيل اللي كنت متمنيتها يعني من بكري، ومن بعد تردد وتردد وتشاور ودنيا باش ديسيديت باش نجيبها. سي بون طفح الكيل. هنا البنات معانا هاد لافيسيل أو غسالة الصحون، دايرين عليها بروموسيون تاع آخر العام. جي بروفيتي لوكازيون باش نجيبها، وبعد الاستعمال الأول تاعها والله أبهرتني صح. ودرك تشوفوا معايا البنات باغ ايطاب. هنا البنات بعد ما جبناها كيما لافلانج الأولى، حطيناها حطوهن هما في باب الدار. من بعد ما برونشيها المسيو، يعني حاجة سهلة ماهيش واعرة ولا تشقى البلومبي ولا لا. تما وحدك تقدري تبرونشيها. كي تعود كاينه الانستالاسيون، لا ما كانش تعاودي ديري لها انستالاسيون خلاص. هنايا جبت البنات لا مارك ميديا، وفيها 14 كوفير. اللي ما يعرفش واش معناتها 14 كوفير، وهي تسمى 14 وجبة تاع كل شخص. وهما القور اللي هي هاي يحسبوا اسيات وبول وفن وكيف اسمه شوب تما الشخص واش ياكل في هذيك الوجبة. 14 شخص تما 14 شخص. هنا البنات هذه تاع ليفاكياسيون، هادو المراوح اللي يدوروا الماء. هنا البنات دوك تشوفوا معايا بالتدريج. هنا أنا راح نحط لها الملح لأول استعمال. هنا شريت أنايا اللي شري الملح، شريت تما من بعد ما خلصناها تما سلكناها. بعثت الناس اللي جايو يجيبوها لنا يطلعوها لنا، رحت أنا شريت لها الحوايج تاعها. وميزيتيا قلت بالك ما تخرج ليش لماعن، بالك يعني صواردها رايحين هكاك. والله يعني ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، تنحي التعب. البوطاجي عاد مفروز. الحاجة اللي تسقط نحطها فيها، نلم لها غدا وعشاء وساعات عشاء والغدوة للغدا باش نحط لها فطور وكلش باش تهزهم لي، باش تما نشتي نعمرها. وكاين فيها دمي شارج دوك تشوفوا معايا بالتفصيل. هنا البنات الملح للناس اللي راح حابة تستعملها لأول مرة، الملح حطي وعاودي حطي الماء، حطي ما تحطيهش مرة واحدة هكا كيما راكم تشوفوا. بويسك انا اللي قال لي عليها تسمى الفوندور، هو اللي قال لي على طريقة الاستعمال. هكا البنات تجيبي لهنا سباتيل تاع العود وحركي باش يهبط لك هذاك الملح لتحت خلاص. هنا الملح البنات راهي تسمى تحكم تروح لك للشهرة وهي ما تطلبش الملح، وإلا طلبت منك الملح شريه لها ماهوش حاجة، يدير 24 ألف ولا 25، ماهيش حاجة. هنا البنات هاهي ما تنساوش هنا هاني قفلت البوشون هكا، ونعاود نمسح يا البنات ما تخليو حتى فتفوتة تاع الملح. هنا راهو يفسدها لكم كيما راكم تشوفوا. راني نعتلكم باغ ايطاب. والله يعني وهي جديدة قلت لكم هذا وين نحينا لها النيلة. قلت نفرح مادامني فرحانة نفرح باباتي معايا، ودرك نعتلكم النتيجة. هكا حبابي. هنا كيما راكم تشوفوا نحطوا لي كابسول ولا حطي الجل اللي تستعمليه. هنا لهنا اول استعمال خليها تغسل وحدها. قال لي تغسل روحها وحدها اونفان في الانديكاسيون تاعهم في الكارني تاع الانديكاسيون ينعت لك. هنا البنات هذا البغيون، لو بغيون نحطوه. شوفوا معايا هذيك النقطة حتى تولي كحلة كامل، شفتوا هذيك النقطة هذه تحافظ لك على الماع نتاعك تما يعودوا ديما مبريين يبريو. هاكا حبابي. هنا نقفل مرة واحدة بيان سور نمسحها كاملة ونعاود نقفلها لهنا. قال لي حطيها مدة نص ساعة برك ونحيها. هنا البنات هذوما المواد اللي نستعمل فيهم. هذا نستعمل انا في الجل،
شريت لها الجل، شريت قلنا هذا تاع البغيون راهو يحكم ما شاء الله، وشريت لي كابسول فينيش. هنا البنات هذا نيتوايون، سي ان نيتوايون ليها هي مدة شهرين ولا 3 شهور عاودي ينيطواييها كامل بيه، خلي لها غسلة فارغة وحدها، خليها تنيطوايا كاش ترسبات ولا خماج حاشاكم يروح. هنا عمرتها يا البنات من بعد ما نحيتها بيان سور هذيك تاع نص ساعة راحت، عمرتها باللماعن هادو وخليتها فيهم. درك تشوفوهم حاشاكم ها هادو لهنا راهي من تاع الليل وتاع الصباح وتاع القيلة. هنا البنات كيما راكم تشوفوا خليت لها تاع الليل والصباح والغدا مع العشية في القيلة حطيتها تغسل كيما راكم تشوفوا. راهم يعني مسخين بزاف. درك نعت لكم لي بروغرام اللي فيها كيما راكم تشوفوا، من بعد تشوفوا النتيجة. يعني قلت لكم والله النتيجة أبهرتني يعني ما شاء الله ما شاء الله. تنقص التعب، تنقص قلنا وجاي رمضان سيدنا رمضان بالخير يعني والله يدينا طاب وما بيك تخدمي ما بيك تغسلي ما بيك الكوزينة كاملة المرأة البنات عادوا يقراو ما نشتيش نلز عليهم. هاكا حبابي نيطوايوها. انا نستعمل لهنا دابخي يعني ما دخلت لي جروب تاع لي لافيسيل وقالوا استعملي نص حبه برك تاع الكبسول، نص حبه تخرج لك ما شاء الله. ودرك تشوفوا النتيجه. هنا البنات كيما راكم تشوفوا قسمت الحبه على النص تاع لي كبسول هادوك وحط لها شويه تاع الجل برك ووقف ليها وديري لها البروغرام تاعك. كاين البروغرام يا البنات من هايك الكبسول الثانيه النص تاع الكبسول الاخرى نخبيه للغدوه ولا في الليل ولا كي يكثروا لي الماء نغسل به هكا نخبيها معاهم لا كل البوشيت نتاعهم هادوك. وهادو هما الماء نتاعي البنات راهم هازين ما هز القلب كما يقولوا. شو هنايا هذاك الطاس تاع لاشواغ درتو على وجههم، ما تحطوهش يا البنات الحوايج على وجههم، ما تحطوهمش على وجههم. هنا نعت لكم لي بروغرام يا البنات. هنا عندنا هاني نشعلها قدامكم، عندي لهنا اوتو، عندي انتنسيف كيما راكم تشوفوا هاني شعلتها هكا. عندي لهنا هاي نبداو لي بروغرام كلاص، عندي لهنا تخدم لك تاع نص ساعه ربع ساعه حبيتي تشلي برك وتحطي. هنا اوطو عندي انتنسيف، عندي لهنا تاع المرامط كيعودوا مسخين بزاف تاني حطيهم لها نورمال، وكاين ايكو. انا لهنا البنات واش استعملت اليوم اوطو، استعملت اوطو اللي هو يحكم ساعتين ونص. كيعودوا المرامط مسخين بزاف حاشاكم نحط لهم انتنسيف اللي تحكم ساعتين و50 دقيقة. حبيتي تنشفي التكاع الاف هذاك ما تنشفيش خليهم ما يعني ما عند اوريجين ما نشفوش، حلي لها الباب برك وخليها تنشف وحدها، ينشفوا وحدهم يقطروا من الماء ينشفوا. هاي لهنا ني ديمارات قاعدة تخدم، هاي لهنا مع الاخر، هاي هذه لهنا مع الاخر، هاي لهنا هايك النقطة لهنا البنات كي يشعلوا لكم هادوك منين العين ومنين هذاك الفلاشات لبعضهم، اي كل وحده واش تنديكي، وحده للملح وحده للما ما كانش ووحده للبغيون ما كانش، وهذيك باش تقفليها للولاد اللي يعودوا يخربشوا. هنا خلصت الفحله تاعي، نحللها الباب تولوا لهنا شويه سخون الماء بويسك لا فابور تطلع معاكم، تولوا برك هنا كما راكم تشوفوا لا فابور طلعت. هنا هاهم حبابي هاو الطاس هذاك وشي هو تملالي بالماء كيما راكم تشوفوا الوسخ اللي كان فيهم كامل راح ونقيين ولاباس عليهم. هاو الكاس هذا كانوا كيما اليوم درت محجوبه كانوا بيديهم شويه ملبزين. كيما راكم تشوفوا الكاس هذا تاع الحليب ها شفتوا
نتمنى يكون عجبكم الفيديو، ونتمنى إن شاء الله تكون في كل دار، راهي من قلبي إن شاء الله يا ربي إن شاء الله يفرحكم ربي، وتجيبوها وتحطوها في داركم وتفرحوا كيما فرحت أنايا وفرحتني بنتي ولا حبيبتي ولا كنينتي ولا كيما تقولوا. نتمنى إن شاء الله عجبكم الفيديو تاع نهار اليوم يا البنات، ونتلاقاو إن شاء الله في فيديو خلاف من كويزين أم رودينا. حبابي لا تنساوني بالجيم بارطاج، والبنات اللي يدخلوا معنا مرحبا بكم وألف ألف ألف مرحبا. باي باي حباباتي، نخلف لكم العافية إن شاء الله. باي باي حبابي.